En revanche, là où est l'anomalie, c'est que c'est tout simplement du chat. والسلام عليكم العشران، ودائما في اطار تقديم النصيحه. هذه شاورما، هذه واحد الصحفية مشات عند سيدي عند المحلات ديال الشاورما، وخصوصا دوك المحلات اللي كيبيعوا الشاورما رخيصه، وبقات كتحاور معاهم مناش كي تتكون هاد الشاورما وكيفاش هي رخيصه. فهما قالوا لي هاد الشاورما زعما راه من اللحم، واللحم ديال الدجاج واللحم ديال البقر، حنا كنبيعوها بثمن رخيص. يعني بقاو يزوقوا في الهضره، ولكن هي اش دارت؟ مشات خدات من عندهم الشاورما ومشات اسيدي داتها المعامل ديال التحليل. ايوا عرفتوا الطامة الكبرى ديال الشاورما؟ راه كيما سمعتوا في الاول ديال الفيديو، هاد الشاورما من اللحم ديال المشاش. هي سي كل اللحم ديال المشاش راه زين وبنين، تيدير ركابي. ايوا سيدي، باقي تاكلوا الشاورما ولا اه؟ انا هكا نقدم لكم النصيحه.